هلا بدنا نعمل بروفا. نفترض انه هون المسرح وهون الجمهور، ماشي؟ وهي الستارة تبعنا، تمام؟ يلا، 1 2 3 4. مرحبا، أنا طلال وهي زيت وزعتر. شو اللي بيخلي المشهد مضحك؟ أنا ما عم بحكي هون عن الأعمال الكوميدية اللي بتعتمد بشكل أساسي على التمثيل والمبالغة بالتعابير أو الحوار. ليش هيك انغسل اتراك الشعر؟ مشان الله ما تواخذني، بس احلف لك بشو احلف لك اني ما شفتها. بس اللي حابك تركز عليه هو كيف المخرج فيه يلعب على كوميدية المشهد من خلال الفيلم ميكينج، يعني بالأصوات، تغيير زاوية الكاميرا وحركاتها، أو بالتقطيع والمونتاج، من دون أي تصنع أو مبالغة، وتخلي المشاهد يضحك بعفوية من دون ما تبين كأنك عم تقول له إنه مشان الله ضحك. TV respects me. It laughs with me, not at me. الفرق بين المسرح والسينما أو التلفزيون إنه بالمسرح المشاهد قاعد على الكرسي وعم يتفرج على المسرحية من مطرح واحد، لهيك المفروض على الممثل إنه يبالغ بإيماءاته وانفعالاته والنكت الموجودة بالنص. لا تكون لاجئ سياسي عنا هون، لازم أولا تكون مواطن بدولة تانية بتسب حكومتها، تهرب لعنا بتصير لاجئ سياسي عنا. أما على الشاشة الموضوع بيختلف، المشاهد ما عاد محصور بنقطة مشاهدة واحدة ولا وجهة نظر واحدة، الكاميرا هي صارت عين المشاهد وفيها تتنقل بين الممثلين بحرية كاملة وتنط من مشهد لتاني بطريقة معينة تخدم القصة. أنا عم بحكي هالكلام لأن أغلب الأعمال الكوميدية السورية اعتمد المخرجين فيها على النهج المسرحي للسينمائي، مثلا استخدامهم للقطات طويلة بعيدة يلي المفروض تورجي فيها تعابير وجه الممثل وهو عم يحكي، أو الاعتماد على الانفعال الزايد عن اللزوم والصريخ كأنه المشهد اللي عم يصير على منصة مسرح والممثل بده اللي عم يتفرج بآخر مقعد يسمع كل شي بوضوح. بهيك نوع من اللقطات بيصير صعب على المنتجين أو الإديتورز يلعبوا على كوميدية العمل بطريقة ذكية، وبيصير الاعتماد بالطرفة فقط على كلام الممثل والموسيقى المرافقة له. سيران الشوام مقالي وسيران الحلبية مشاوي وفطور الشامية تسائي وفطور الحلبية معلوى. لكن في كتير من الطرق اللي فيك من خلالها تعمل حركة كوميدية عفوية بس مدروسة، مثلا زوم، حركة الكاميرا، المفاجأة، فوتي على الفريم، الوالد موجود؟ طبعا موجود سيدي. الكلوز شوتس. خلينا نقول مثلا انه عندك مشهد في صراع بين بنت وامها على طلعة من البيت والتأخير، كيف ممكن تعمل هالمشهد بطريقة كوميدية؟ هل بتصوره كسكتش عادي حواري بين الام وبنتها مع لقطات اوفر ذا شولدر؟ ماما شو بنا مستلمتيني على الوصلة يلا فتت. شو بنا بكل بساطة؟ قديش الساعة؟ مو قلتي لي أكتر شي الساعة 10 بكون بالبيت؟ إيه ماما هدول الشغلات ما بتنحسب، بعدين شو بدك يعني إلا لرفقاتي؟ والله ماما ما بتخليني طول برات البيت أكتر من هيك، مثل الولاد صغار بتلاقيه علي يعني. أو ماما تحيات لله. أبيض. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. أبيض. الله لا إله إلا هو يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. ايش عندك؟ أبي أطلع. مع مين؟ مع ريم. ريم مين؟ ريم في الجامعة. البنتي ما طقتها ما حبيتها ما حبيت امها. بس ماما لا. اوكي، برأيي إنه الكوميديا السورية تراجعت كتير بالسنين الأخيرة، وسبب هالتراجع هو الاعتماد الكامل بالطرفة على الحوار فقط، من دون استغلال أي شيء من تقنيات صناعة الأفلام واللعب بالكاميرا أو حتى المونتاج. واحد من الأعمال القديمة واللي الحقيقة سبقت عصرها ببعض مشاهدها كان بقع الضوء بأجزائه الأولى. التحدي اللي كان على المخرج اللي يستحجه بهالعمل هو كيف فيك تضحك المشاهد بمدة ما بتتجاوز 20 دقيقة أو أقل. طبعا حجه ما كان محظوظ بكل سكتشات العمل، لكن السكتش اللي بدي أحكي عنه اليوم هو ظبط ساعتك اللي مثل فيه المبدع فارس الحلو. وبغض النظر عن بعض الأخطاء التقنية، السكتش بيبدأ بطيء مع صور لمدينة دمشق الصبح بكير مع صوت منبه بالخلفية. بعدين بنعرف إنه هالشخص واللي هو فارس ساعته كانت مسبقة فبتصلح له إياها مرته.
الشيء اللي شفته بالسكتش واللي ما مر علي قبل بالدراما السورية هو طريقة التقطيع السريع. لاحظ كيف انتقل بشكل سريع لمشهد برات البيت وهو عم ينتظر الأوتوكار مع أولاده، واللي أعطاك إحساس باطني بأنه مر وقت بين المشهد الأول والثاني، وكل شيء صار ضمن هالوقت ما بيان على الكاميرا لأنه ما حيخدم القصة بالنهاية. هذا التقطيع ذكي وبيخلي انتباه المشاهد مشدود، واللي بيستغربوا ليش مو كل سكتشات العمل تم عملها بهالطريقة. من خلال هالمشاهد نفهم قصة فارس، وإنه الناس بتاخده وبتجيبه على كيف ساعدها، وإنه هو مضطر يظبط ساعة إيده كل مرة على وقت حدا معين. أما تاني شيء شد انتباهي أكثر لهالسكتش هو عنصر المفاجأة. باللحظة اللي بيكون فيها فارس متأكد إنه ساعته تمام، ايه غلط، والله العظيم غلط. شو قلت عن ساعة البلد؟ عم قول يمكن ساعتي غلط. ايه زبطها. دخول الشرطي للفريم من هي الزاوية حسسنا بالمفاجأة نفسها اللي حس فيها فارس، وهذا التكنيك هو اللي أعطى كوميديا وطرافة للمقطع بالنهاية. شغلة مهمة كتير بالسكتش لاحظتها، وهي كيف الشخصيات وقت الكاميرا بتكون عليهم بيبين وكأنه عم نطلع عليهم من تحت، يعني الكاميرا اللي عليهم بمكان منخفض، وهذا الشيء بصناعة السينما بيعني انه هالاشخاص انحطوا بموقع القوي والمسيطر. أكثر صناع الأفلام العرب بيغفلوا أو بيتجاهلوا السؤال للأسف، واللي هو شو اللي بيخلي الشيء أي شيء مضحك؟ بالسبعينات علماء اللغة طلعوا بنظرية اسمها نظرية التناقض. هالنظرية بتقول إنه نحن بنضحك على المفاجآت وقت شيء بيتناقض مع توقعاتنا للقصة، طبعا بس وقت هالشي يكون ملعوب بشكل صح وموقت صح. هلا يمكن حدا يجي يقول لي إنه أنا عم نظر وهدول أعمال تلفزيونية ما فيني قارنها بفن السينما، لكن مع انتقال أغلب الأعمال والمسلسلات العالمية لاستخدام تقنيات السينما ونجاحها ولو حتى على التلفزيون، بتمنى أشوف هذا الشيء عم يتطبق على الأعمال السورية والعربية عموما. بالكوميديا ما في شيء صح وشيء غلط، بس في طرق مبتكرة بالعرض وفي طرق مستهلكة، واللي بيضحكك مو بالضرورة يضحك غيرك. بدون شك ممثليننا ماهرين بالكوميديا، بس التمثيل بلا عرض ذكي ما بكفي. وبالنهاية في سبب ليش اليوتيوبرز الكوميديين عم يكون عندهم شعبية هائلة على السوشيال ميديا. ماما شوفي صبغت شعري. بالهنا. ماما والله صبغة مؤقتة. انزلي احسن مقالب الخزانه، انزلي. والله بدي روح.